ومو درسي. بعدين بس تخلص. يا يوم حل وظايفك. بعدين بس تخلص البرنامج. طيب. فوني زي معي على الأردن صح؟ رايحين أنا وياك وسوبر سمعة، يعني بدي أتصل إسرة سوبر سمعة. ماشي يلا bye. مرحبا سوبر سمعة، رايحين أنا وياك وفوني تلفوني على الأردن، على العرض، على الحفلة. لا يويو مش جاي. لا جاي، أنا جاي. لا مش جاي لأنها مش عم بتحل وظايفها، عشان خلص نعمل حفلة بلاها. طيب يلا بشوفك، اسبقونا انتي، أنا بدي أروح، بدي أروح أعمل كم من شغلة وأحضر شنطتي وألحقكم دغري على المطار. طيب طيب. دودي دودي أنا بدي أروح على الحفلة. فيش تروح على الحفلة، أنا حكيت لك تعملي وظايفك تروح على الحفلة. رايحة أجيب كم من شغلة. حكيت كلمة واحدة، فيش يعني فيش. حلي وظايفك وبعدين بفكر بالموضوع. رايحة أشتري كم من شغلة، ديري بالك. يعني فوني وسوبر سمعة ودودي طالعين على حفلة الأردن يعني 29/11، وأنا يويو بضلني بالمدرسة. بس عندي فكرة يا ولاد. صح دودي لا تحضر شنطة، هاي الشنطة بفوت فيها بدال الأواعي، بدال الأواعي بسكر وهي بتفكر إنه جهزت لها الشنطة، بطلع معاهن وبتفاجئ بنص العرض. أروح أجيب الشنطة. خليكم. وينها وينها وينها؟ ممكن تكون هون. هون أكيد لا. تعالي. يا وكمان أزرق، يعني ببينش حتى إنه في حدا جوا. نفتح هون هيك، بتسكرش. طيب نفتحها ونفوت، فوت فيها. بالعكس. شو جابها هون؟ يلا مش مشكلة. شو مالها هاي قد ثقيلة؟ شكلها يا اختي رتبت لي الشنطة. بلاو شو حطت لي فيها غراض؟ هش فيها الشنطة؟ يا الله تأخرت، والشنطة مش قابلة تمشي. يا فانا سوبر سوبر عم بيستنوني. بترج والله بتهيألي. اي مش قصدي منها شوي، مش قادرة مش قادرة يمكن تحملها هاي. يا الله سوبر سمعة فون عم بستنوني. شو فيها هالقد ثقيلة هاي؟ وصلنا الأردن. أي أردن؟ ما وصلناش الأردن، بعدنا ما رحناش على المطار. شو جايبك؟ شو بتعمل بقلب الشنطة؟ ما انتي ما كانش بدك توديني على الأردن، فأنا قررت أحط حالي بالشنطة. قولي لي ليه؟ ليه؟ عشان أطلع معاكم على الحفلة وأتصور مع الأولاد 29/11. يويو بس إحنا كيف بدنا نروح على الحفلة من دونك؟ ما انت حكيتي لي مش رح تطلعيني بس سمعة وفون. لا ما هو أنا كان بدي إياكي يا يويو يا حبيبتي يا أختي إنك تحلوا وظايفك عشان الأولاد يعملوا زيك ويحلوا وظايفهن عشان يجوا كلياتنا على الحفلة زي ما أنت جاي على الحفلة. أوه فهمت، يعني طالعة على الأردن أنا؟ طالعة على الأردن يويو. طيب يلا، يعني أجهز حالي؟ ها كسرتيها للشنطة، اطلع اطلع، بطل في شنطة. مبسوطة أنا والله، مبسوطة يا أولاد. تعالوا نستناكم. وإمتى؟ 29/11 2018 على الساعة دودي؟ على الساعة 5 بالضبط. نستناكم. باي.